يا فريد الزمان، نردد النشامة من أرض النشامة، جيت شايل سلامات. من أرض النشامة جيت شايل سلامات وشوق ومحبة يا ديار الكنانة. حنا شعوب العز وارض البطولات، ما نرتضي بالذل، ما نرتضي بالذل ولا الإهانة. دار الكرامة والعزوم القويات، جيش العدا فيها كسرنا كيانة. يا قاري التاريخ، يا قاري التاريخ، اقرا الحضارات البتراء والأهرام نور بعنانة. مثل الجواهر فوق رؤوس المنارات، مثل الجواهر فوق رؤوس المنارات. مجدا تعلى عاليا في مكانه، مجد تعلى عاليا في مكانه. مصر العروبة والعرب والكرامات، تاريخها أمجاد. مصر العروبة والعرب والكرامات، تاريخها أمجاد. زاخر بيانة أبطال أكتوبر، سلاح ومهمات، أبطال حرب وما تخون الأمانة. أبطال أكتوبر سلاح ومهمات، أبطال حرب وما تخون الأمانة. فيها التآخي بين أهل الديانات، ما هزها إرهاب أهل اللعانة. أرض التنوع من جميع الثقافات، أم العروبة يا فريدة زمانة. وأنا من الأردن دار المؤاخاة، والأردني منا يقدر خوي إخوانه. سلام يا دار الشرف والمروات، من ديرتي عمان بشرك دانا، من ديرتي عمان بشرك دانا. العالم العربي كله يتابع ماذا يحصل بفلسطين، فلسطين العروبة أيضا، فلسطين الكرامة. فما يحصل بفلسطين هو شيء من القلب. فأقول يا جدار الصمت، وهو الجدار العزل الذي وضعه الاحتلال ما بينه وبين الفلسطينيين، يا جدار الصمت، هذا الفلسطيني في لسان فلسطين. يا جدار الصمت أنا الصوت الأسير، يا جدار الصمت أنا الصوت الأسير. تدري انفجاري يشلع الساس ودمار، يسلى هاك البحر في الموج الهدير، أو محيطا زلزلة بركان جار. جمرا ترضى أو حسن روحي تطير، جمرا ترضى أو حسن روحي تطير. وجمر الرمادي أمشي باليمن ويسار، في سكون النار وزفراتي سعير، وبكل صوب مني يتضاير شرار. حنا بشن الخوف من سن صغير، والشهادة فرض ننتظر انتظار. حنا بشن الخوف من سن صغير، والشهادة فرض ننتظر انتظار. حتى الحجر ويا شجر يصفر صفير، بالقدس جوه شاتم دخن وغبار. رجم الزناه بشرعنا له طفي عار، رجمكم عاداتنا بوضح النهار. خياتنا تنذل في مشهد مثير، من يهودا نجس واطهر ديار. يدك عساها قصة السيف الشطير، يا طحالب راقية خلف الجدار، يا طحالب راقية خلف الجدار. شجعني اخويا البطوش، البطوش البطوش، لانه عرفني بمواقع مصريه جميله جدا، وهذه رحله سياحيه شعريه دائما هي يجب ان تكون يعني متوفره للشعب. ومن مصر انقلكم الى الاردن بهذه الرحله السياحيه لاقول لكم يا مجد الاردن، وعنوانها مجد الاردن. يا مجد الأردن فوق الأمجاد تختال موج الفرح. طبعا هذه من عند شارع عند علم الثورة العربية الكبرى في منطقة العقبة أو خليج العقبة.
وانظرت في المملكة الأردنية الهاشمية. لأقول يا مجد الأردن فوق الأمجاد تختال موجات فرح بصدر صلب واحتفالي شمس العروبة شاشعت سيدي حالي أعلن شريف العرب ثورة وجالي يا راية العز فدوها الروح والمال تبقى عصية بالفخر والجلال تبقى عصية بالفخر والجلال. عمان لبست بلحلة ثوب وجلال مثل الكحيلة مثل الكحيلة لا مشت بالدلال بيها عبد الله الهاشمي حلو الأفعال اللي حشمها من قديم من الأول اللي حشمها من قديم وتالي منه فخرنا وعزنا دوم نكتال طيب المكارم من عظيم رجالي. منه فخرنا وعزنا دور نكتال طيب المكارم من عظيم رجالي وعمان بالجبال عزف صوت موال لأهل العلم غنى ولأهل المعالي وعمان هذه صامدة مز منبار ورجالها نجوم من بعتم الليالي أشرفت عالي رم أشرفت عالي رم وأطالع جبال وبحر العقب يومي بموجة إقبالي وشوف أنا في مركبي نايف الجال أراقب الديرة وناجي خيالي وإن قلت بلقى ريحة المسك والهال والعنبر الفح جنوب وشمالي يا ديرتي صار حلف دب ظلها عال اللي الخصم نجدها كل خالي. ذي مادر بيها زحازيح وثقال شيات الحمل لا مال جالي والله لها في نبضة القلب مدخال بل وصفاقت فوق كل احتمالي ومعان شوفه من تروح والحال أهل الكرم والجود وأهل الدلالي نبع الوفا بيها على الدوم سيال يا وردة الصحراء الما حداها بالي والمفرق اللي طيبها الفكر يهتال مشمولة بالطيب لما الجمالي هم الذراع عن الله بالقيض وظلال تلقى بهم نعم الفعل والخصالي. ويا ما حلا شيحان لا لبسة الشعر شعر خضر يسيه والدم يلالي جواد والجواد للطيب من زال جواد والجواد للطيب من زال اللي سكنوا مؤتك وهاك التلالي أهل الكرك يا ما حلا هاك الإقبال ذباحة للضيف جزب الحلالي هذه هي القلعة على مر الأجيال بيها تنومس نرفع الراس عالي القلعة هل استظل به كل خيال أكفى الشوارب نبخت كالجمالي أكفى الشوارب نبخت كالجمالي طيب. وهذا الطفيلة شوفها ينعش البال الديرة هلي من ذكر به خمالي متشابكات أشجارها مثل الأدغال متخاطن زيتونها والدوالي لو زارها من كان بجسمها علال يا سرع ما يشفى وينسى الهزالي يا سرع ما يشفى وينسى الهزالي. وربت لها بنفوسنا كل الأمال وربت لها بنفوسنا كل الأمال يا طبقة فحل بيها تبدي تلالي هذه هي اليرموك من خير الأعمال منار علم هادي للأجيال وعجلون بيها للمحبين مقيال هاك الجبال الشامخات العوالي وبيها علامة كنها حبة الخار قلعة صلاح الدين مثل هلالي قلعة صلاح الدين مثل هلالي. وهذه جرش عندانها اليوم تختال هذه جرش عندانها اليوم تختال للمجد عنوان وحلى مقالي اللي اتباهها من قديمات الأجيال العز بيها تفتخر بالتعالي ما هزها الإعصار لو كان مرسال ترسى مثل مرسى قوية الجبالي. وقصر شبيب اللي صدق بيه من قبل عنوان مجد ومضرب للأمثالي تفخر به الزرقاء على الدوم تمثال ما زلزله ضيم العصور الخوالي
ودار بها العدوان للمهل، دار بها العدوان للخير مدهان، غور وشفاء لعملها والخوالي حمض السيوف مواطيات بالافعال فوق الاصايل مشيها باعتدالي، فوق الاصايل مشيها باعتدالي. عيد جلالة سيدنا الملك عبد الله 61، فالقصيدة هذه نهديها من مصر العروبة إلى سيدي صاحب الجلالة. شكرا لك. أقول حلب سبيل المجد والعز لابسة على البحر الهلالي بالشعر النبطي. حلب سبيل العز، حلب سبيل المجد والعز لابسة حرا صميدة هاشميا مغاسة، والمجد والشومات يا عز الوطن والجود يوم المال راعي حاسة، انت الأب الحاني على فلذة الجب عيون البراءة تنطرك في مداسة، ايامنا في عهدكم يا سيدي تبسمت، عسى ايامكم ما تكون بيوم عابسة، لك الوفا والعهد يا حافظ العهد يا نجم بالعليا تلاعج مجابسة، إن كان غيرك صادروا رأي شعبهم لا رانا بالأمس فاتح مجالسة، يا زيزم الهيات يا مشعل الدجا يا راس عز معدن بيوم نافسة، يا باني الأمجاد والمجد ديدنك والقمه العليا تقول إن فارسة، يا راعي الهدلة ترى شم خذرة ونحافها الحواف هجت الحارسة هجت لهلها، وانت عمود بيتهم عسى الدار معمورة وبالخير طاعسة، بك العدل يا أساس العدالة كفيتنا تخاوى سمجها مع نوارسة، يا الليث يا الضرغام يا سيد الهمة ليثا يهابن الكواسر مفاسة، جت قمة الأمجاد تسعى لك الخجل، جت قمة الأمجاد تسعى لك الخجل، لقد قمت عاقبت المجد جالس. جت قمة الأمجاد تسعى لك الخجل، لقد قمت على قمة المجد جالسة، يديك الغمام هل ينتثر في ديرتي أمضيك فعلا ألسن عداك خارسة، الله يديمك سيدي عز الوطن يكفيك، شرف هذه اللبازة يكفيك، شرف هذه اللبازة، والسلام عليكم.